الله من الشيطان الرجيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. إن الله يمسك السماوات والأرض. الله ينتيتني كمفتو نيردوني ينفتو كنيريا أنت زولا إغانت سرالني إغانت جلي إباتنا. الله ينتيتني كمفتو نيردوني إغانت سرالني إغانت جلي إباتنا. أنت بطريبا أم مكانهما أم مكانهما أم أماكنهما أنت بقريبا أم أماكنهما. من الله ينتهي كمبرني بين ينبتوني إذا انتشر لنا إذا انتجل لبتنا ولا إن جالتا يلي كم مكرني يننا جريبتنا إذا نشر لي إن أمسكهما من أحد سرباني سوران تتجتني كم مكرني يكيا إذا نجريبتنا من بعدي الله دنجي ينبالي كيف باني سوران تتجتني كم مكرني يكيا إذا نجريبتنا من بعدي الله دنجي ينبالي إن أورينيا نفينا ما أمسكهما من أحد من بعده إنه الله كان حليما الله من نوخني غفورا ينفعنا يعني جنوبين كفرين دانا يعني الله غنا وجنوبين كفرين دانا الله غنا ينفعنا نعم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. إسرائيليات كسر يقول عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي عن موسى عليه الصلاة والسلام على المنبر. أبي هريرة فكيد الله فارم وغنى لله موسى شرنا كنا الله فارم المنبر كما قال وقع في نفس موسى عليه الصلاة والسلام هل ينام الله عز وجل. تارو موسى يمكن نقونا كنتي ميلو موسى يمكن أن يلا الله وآيخان كنرا نعم. هل ينام الله عز وجل فأرسل الله تعالى إليه ملكا الله ده ملائكة نقايكة موسى يا فأرقه على موسى رغنا أخن كندي ثلاثا تاني سكي على موسى رغنا تيغوندي تاني سكي وأتاه خارورتين ملائكة نكيدا بوتلني في الوتو نيكي موسى يا في كل يد قارورة كتسو على بوتل بانيرو موسى كتسوا وأمره أن يحتسب بهما. الملائكة نكيد موسى يمرنا كان بوتل نقول تانغادي ما كريدي ما كتيما يكا كريدي قال فزال ينام وتكاد يداه تلتقيان. موسى نيا أغاخن كني يعني كتو كفيلا دانا خنكي إنانيا قوي كتنميا غربس كرمانا هي يسوما يستخدم فيهبش إلىهما عن الأخرى حتى نام نومة فاستفقت يداه. ما موسى قارنين كان كسرين كتن بيل استفق يعني استفق الشغون قوى كتن بيل وجه كتيمة الشغون اللي بوتل نمفي
فانكسرت القارورتان يعني قال ضرب الله له مثلا إن الله عز وجل لو كان ينام لم تستمسك السماء والأرض أن تزولا وظاهر أن هذا الحديث ليس بمرفوع بل من الإسرائيليات تكاد سيفتي حديث مرفوع لكن الإسرائيليات من ندويه يعني المنكر أقول فإن موسى عليه الصلاة والسلام أجل من أن يزيد على الله سبحانه وتعالى النوم موسى نكلم أنت أدخن كوي تكندي أتي الله موسى نكلم أنت كنوا لكن وقد أخبر الله عز وجل في كتابه العزيز بأنه الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما كنا الله ما كان بقرآن نجي كان الحي يعني بلانتنا ينتقل القيوم كان سكاننا تليفوني ولا هذا المغنى مندنا لا تأخذه سنة تيجون الله رجعنا ولا نوم سكدرانكو الله رجعنا بقرآن من مغنى موسى كنا شنكو سمنا كتا الله يا موسى نكلم كنا حديث كان إسرائيليات يعني له ما في السماوات وما في الأرض واثبت في صحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال إن الله تعالى لا ينام كما حديثنا ننتي إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام أما خوالا دنا غخنكني الله ما خواخنكني يغفد القسط ويرفعه الله أوا في يغرغنا وردي أي في يغرغنا ما ينقى يرفع إليه أمل الليل قبل النهار ورونغو لونغا تيغني كتلاي سادا كيرانغاري وأمل النهار قبل الليل كيرانغو لونغا تيغني كتلاي سادا ورونغارني حجابه نور الله حجابه الله سترة نور يعني أي النار ولا يعني لو كشفه الله جمع حجاب مبو إلى دنا نغنا لاحترقت سبحات وجه جمتي الله جياكي أني بوين ديني من تا إليه بشره من خلقه أول يقول خنك الله كنا خنا شوا أما الله قال يا قد النور مبو حجاب مبو وجه جمنا خنا ganti adia ken noro wa kurenga ani fonchu subuyini aga kinino kutanya subuyiniya tambala ndkan khane kinana ko tanta jadi ten israiliya kina naam وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا وأقسموا بالله جهد أيمانهم قريش كان كنا ولا عرب كنا يكون ينكم فانتوشوا وأقسموا بالله قريش كان ولا عرب يكون جهد أيمانهم يكون ينكم فانتوشوا ولا جهد أيمانهم idru koto yikune yen nokonga manne da manne ka ko ki la in ja'u nadhir fare ganar kati kunga shu gongo ndana ganar kati kunga shu la yakununna ahda min idal umam ikunya nyana sere kandan to ngan koto ummutonu kudu banan desu nan koto yahudiya ninga nan koto wan nasar ninga wala nan koto yani ummutonu shu fare ngariya yang kan dene nan koto sunna yani quraish ganko arabu yikuna cikin naya falamma ja'ahum naziru yenga muhammadu gari katiya kongo ndana gari katiya ma sadahum muhammadu yake amma quraish ganko njidi fofo shuwa amma arabu njidi fofo shuwa illa nufuran maganta koroye nan koro nan murbaka islama kundo yani tauhidindo sunnando mu'mina kunga amiji bo illa nufura maganta koroye nan koro komi daballe men ga korno mo be quoi nan koro ko nan muru na adi jidi amiji bo illa kufran ala kufrihim maganta kafra hui ikafra kun kamara
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا استكبارا في الأرض من نتيجة قربك يعني تمندينا تي الله فارنا يقولوا بك تمندينا تي القرآننا يقولوا بك سلامنا استكبارا دندرا وسابو دندنا في الأرض ينهو دندرو نيانيا دندرا وسابو دندنا ينهونا نمبر توكني الله آينينا نمبر توكني الله كتابنا نمبر توكني الله فارنا ومكر سيء هذا الدبر برين كتنده na dabari burel laga na kututi serlam puntungna ni kharo ni nene gi bata gi gana ko yani nyekh khore nga nyekhal men ni gana mo dia ha serlam punto na dabari buren kututi ya nani ni raga ni isam kundi na nanya dundaro ni nya kan kamma wala yahiqul makru shay'ila bi ahli dabari buren ken ka kutunda nanga anti yang kana seresu kama maganta dun ko num palle amana dabar buren kutu amana dabar buren yimben kum am anyi nyanya na suwanga amana dabar buren kaden choko anyi nyan kam nin kanano honga wala yahiqul makru shay dabar buren anta yang kana yahiqu nan yang kakwa yanzilu wala yahiqul makru sayyi dabar buren te yang kana seresu kama illa bi ahlihi maganta adunke akutunda ne kayan kana ya kamau fali yanzuruna kuchoro intofofo duku kumaka nkonto fofo duku kuko esikan nkonto fofo duku kumushiriki intofofo duku illa sunnatul awwalin maganta sirafonun chunna illa uqubatul awwalin maganta sirafonun yangan kate mogo bega de sirafono ku kitade kumaka nko kukure esikan ko kumushiriki ki khane kenya duku falan tajza li sunnatillahi tabdila Allah kille Allah sunna Allah yangan kateye farahunda nan tekitena dangawo wala tajida li sunnatillahi tahwila Allah sunna Allah yangan kateye yillanda nan tekitena na yillandi nana na yillandi agan tekinye ni kwa wala gana khani kama na badali na farahu yani tabdila kenina yani taghyiran na farahu kwa amma tahwila kenina yillandiya kuma Allah farengada sankara wakil laga na illa li bakka madina ya kata juhfa na kube gati ni juhfa ndo ma ni ko non to quoi yani juhfa onto maghribi ko ni qati ni no nyaya kriti je jinda no mutu sasa yani isage ke le mi qati nya yani madina ko mi qati nya ya na tahwila na illa li bakka no Allah farenda sankara watte ni la bakka madina ken madina lolo ngam mu kena ngata ale am wotini ko am wotini khalla fare ndwa na illa bakka amila na illa tabdila na fara na أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا أولم يسيروا يا لكوشرو إذا كنا ندرك أن ننقرن ديابا ولم يسيروا يكون مترين في الأرض ينقنا فينظروا من الدغفاي كيف كان عاقبة الذين يمول لغرن غنيا مغوديا يمو غاي لغر مغبرن غنيا الحالة ديا
min qablu yemu be ni giri en kaniya yani kun choroa giri an ni mu laga ni garandi Allah gadi lagaranya lagar mo burebe ya Allah daga ni halaki dammara Allah alayhim walil kafirina amsaluha ikani faga durahu ina burunga Allah di busiya Allah de nemon busiya ishenden timme falle i jamanga bo falle yani ina burunga bo falle munga bo falle Allah ni shuragani halaki baka kani kuno ko koy adi gankondo luti gankondo samudi ganko Allah draga ni igala gari la dal mo burebe kadi ku xure diga ko kuma tere ni no inda ba kumala halan faiba wa kanu kushro de gani ni kam Allah gari halaki baka ni ke kamade wa kanu inya asadda minhum quwwatan iya sembe nan koto xure sigan ko nga iya pu xure sigan ko sembe ado fankaya kana murudu wa sulaiman wa julqarnain wa bukhtu nasr yani kuni tunkan yugo nakatibe igada dunamu mamara kafir ni filli do mu'mini ni filli namrudu wa bukhtu nasr sulaiman wa zulqarnain mu'mini ni filli tunkan yugo nakati kunyanda dunamu man chushumara namrudu ibn kanan sulaiman ibn daud zulqarnain bukhtu nasr silam ni filli kafir ni filli kukundia pungu makangu msembedo fankaya wama kana Allahu liyu'zizahu min shay fo bana shuga galla ken kanyana ay tege fo shuga Allah galla kanyana Allah galla firni fi samawati wala fil ard kenna nya kam podonir nogonya maganya nyam podonir nogonya iba tege fo bana shuga ragalla kanyana aragalla firni innahu Allah kana aliman Allah ni tuana nya tege fo ningal halaninga kadira Allah ne reniya na Allah ne katana nya tege fontono ngaragalla kanya Allah an kata suda Allah reni nyamurna sukam na ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا الله جل شرول لغنا نيانغان قتاتي يقول بنيانغونا تي جنوب نيانغونا كرفو مني كتر غولي جل جنوب نيان الله غني رغنا نيانغان قتاتي كينا ما ترك على ظهرها من دابة الله مني غومانا باني توكو نيكي يا كما Allah mani tarana bani tokkoni yake ya kan kamanya su halakinya Allah gana surla gana ti ijunubu nyangonga igollebu nyangonga dan ci gunguma na bani tarana bani mai tokkoni nya anya su halakinya hari funyengi kumen nogonga ngani funyengi kumen nogonga tinto fonni Allah ga halakini ti adamare mun junubu na funye agi kumen no ajena man na bari ay kumen no ha fonne ta Allah nya halakini ti adamare mun junubu na ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى الله أي قول برنيانو كواي تقولني كتا كتنيا أتوين تغني يعني كتي ساتن كيلي برينا إساتن منارين إكالا بانيا كتا لفامان سانشي برينا الله نتقولني كتا كنيا يا أنت قرتيني فإذا جاء أجلهم يلي إساتن مناري كموكو إساتن مناري فإن الله كان بعباده بصيرا tendre Allah ni wallana nyaiti komunga aya khanga komeshwa angala alabe fayujazihim wa yuhasibuhum bi amalihim Allah min bani shutu gani ti gollunga ya anan korositi angollunga in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun na tendre bani shugai Allah na tuwa tangolna fayujazi bis sawadi ahla ta'ati wa bil iqabi ahla al ma'siyati ha Allah na tugambe nyati
barajin dena ahla ta'ati kubeni gabata ganya mari khane lagana ana kuntuga bisawabi ana kubeni gada anya mari khanen kuta ngere sur kana kun katuga bil iqabi tiyangan khatiya يعني آخر تفسير سورة فاطر سورة ياسين ياسين كم فيكم من سورة نكتب مكية نقفار كم مكة وآيات آية من الجنة 73 فنردو آية نسكي نزلت بعد الجن أنق سورة الجن فالليا نعم الله فارغ عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل شيء قلبا وقلب القرآن ياسين كيفوف شوغا شندو منغدا قرآن شندو مني ياسين يا ومن قرأ ياسين كتب الله له بقراءتها قراءة القرآن 10 مرات ثم قال هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث حميد بن عبد الرحمن يعني ياسين أتيتنا أجل يعني كوا سورة تتني ونا سخراو أنا أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إن لكل شيء قلبا وقلب القرآن ياسين نعم يعني من قرأ ياسين في ليلة أصبح مغفورا له ومن قرأ حميم التي يعني يذكر فيها الدخان سورة الدخان أصبح مغفورا له إسناده جيد إسناده زيد ننتي سورة ياسين يعني يقال بعض العلماء من قصائص هذه السورة أنها لا تقرأ عند أمر أسير إلا يسره الله تعالى ننتا خبارنا قتمها أنا ياسين خرسو الله نخبارك إنه عندنا عندنا يعني ياسين ناتي ترين كورا يعني برا أخاتي ترين كجنين يعني برو ننتي يعني ياسين يعني قلب القرآن الله فرد قال لكل شيء سنام وسنام القرآن سورة البقرة أتقال لكل شيء عروش وعروش القرآن سورة الرحمن العروش مانيو قرآن مانيو كن سورة الرحمن الجنان ده سورة الرحمن الجنان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم ياسين الله أعلم الله نتوانا تكي سورة من فسرنا كراغنا نسورة يقولني أفسرني وخرم مغتي الله فارنا فسري أتو خنا مغا حروف المقطعة هو خنا مغتي مغي فسري أنا يارس راكي من هنا توانا يقولني فسري يقولني كياسي تاولي يا إنسان يعني الله أعلم الله نتوانا مسورة من فسرنا والقرآن الله تيكون في القرآن يا الحكيم القرآن كيباكي تونغا إيجامون تونغاني يعني محكم أكي تونغا مونتو كي القرآن كي تونغا إيجامون تو كي تفونياني أكي تونغا مونتو يعني نعم إنك لمن المرسلين إنك أنك من النبي لمن المرسلين والله النبي اللي خفارو الزمان يا خفار نانو كان ردا على الكفار لقولهم لست مرسلا ما كان كافر نمتي فارنغتي لست مرسلا تفاري فتما التي ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم أنت النبي كم دام دانا يا كتكلم فوتلا مونتنا ولا أنت النبي أنك كلم فوتلا مونتنا كما يا إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم أنك كلم مونتنا كما أجل الإسلام التوحيد الإيمان
وطريق الأنبياء أن كلهم فتلون وانتنيا كما ولا نشرون كندنا كلهم فتلون وانتنيا كما تنزيل العزيز الرحيم أخرنا تنزيل العزيز الرحيم يعني القرآن كده الله كنتي كله أتكي القرآن تنزيل العزيز تمكن يدانا ينقل لفنياي الرحيم هنا غني أخرنا قد هو تنزيل العزيز تمكن يدانا ينقل لفنياي الرحيم هنا غني تنزيل العزيز تنزيل العزيز خانكي في الله نعم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون الله دا كقراني الله دا ينقل لك تنكين النبي لتنذر قوما كودا نشرنيا غونغو ما أنذر آباؤهم إفابني كما دمو غونغيني أبدا إفابني ما دمو غونغيني أبدا kuresi ganko arabu kuresi ganko makanko ifabani mogongi gongo ndana mari ifabani di kismanya bada foyu kunga gafiluna kiringa no nyanya bakka silama kunga kiringa no nyanya bakka limana ka kunga kiringa no nyanya bakka tawhidinga kiringa no nyanya bakka qur'aniya donc qur'ani yang kakata ngapudan ni gongo ya kwa kuresi ganko makanko arabu لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون هلك يندقاني كن ينجبي إكما سنكنت هندقاني كن ينجبي كما يندن قد يندقاني كن ينجبي كما لقد حق القول قول الحلاك والعذاب والضلال على أكثر من فوق كما فولكما لا يؤمنون انت تمندني نعم إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون إنا وكو جعلنا أغلالا ودخلوا نيا في أعناقهم يقرين غروبانينا أكاد قرين غروبانكو كنا وجهنا على كما كتندو تانينكو جابال كتندو تانيندو خاني كذا كونيا شيتيني كوا ada khanne ke ko da ken wo shara ga makitundo tani ko ke gale wajalna yani wajalna al aghlala wajalna fi anaqihim aghlalan mala hamu da makitundo tani ko yere hakitu ko do tani ndo khanne nyan chitine na ni chitine konye na kharulai kwa hamu da khanne banya ko fahiya anda kitu ko do tani ko warte إلى الأذقان أم تزقن نسين كنيا خيرنا نخنك يا كي تقولوا تاني كودة إلى الأذقان يشيتين تونيا نكتي أخنك يا فمكم مقماهون إممتون تنكم مفونوا يكون إممتون تنكم مغايران تيمين جمينين إتكيرو بامبر نغانا خارلو ولنا بامبر ني تيوا خارلو ولنا يعني ناني موكيناتي غانغالاو gangalangu ti bamba de ngana xarlo wulen ne di batuma nyuri ida tele no kubega li la ngai te la khurshia de gai gara te lu wulen khurshia gai gara e wo hari wole ma ne uti ne wulen ne ne ro ni Allahu akbar bambaram binu yani bambaram binu kafir ni yani yani wulun qaruki atoni al ghullu ajamu yani al aghlal fa hiya kitu kudo tani kude إلى الأشقال إشيتين تويني كتي إخورين غروبانينا فوني كونغا مقماهونا إيموكوتون تويني كمويران تيمو نيانكاني يعني كتي كامي مانانغاني فمباي كوا أمانا ني كباباكا خيرين غولين شوشوا خيرين غولين شو ينتي دبار أنا كو خاروني أجيا خارونغا أنكا تماني دبارني أي كو إكابان تيمين باكا خيرين غولين شوشوا خاروكو مانانا دو كينيا كوا نعم أبدو كو خاروني مجاتين دي يعني خارونغا روني ألفيامان كو تنغاكي
خادنا خلنا قالوا يا ولي ني كبابك خيرين قلنا ني كبابك سلام أخونا ني كبابك مؤمن أخونا ني كبابك توحيدنا ني كبابك سننا أيوة خرونا يجنارا نعم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا سدا ودباراشنا نديكتنا باراشنا من بين أيديهم إكاني بني يعني نبارا سليكاني بكا تونغونا نبارا سليكاني بكا كاندينا نبارا سليكاني بكا الله والنا انت الله والله كافر انت الله والله باو حجاب نياني دو الله نخا بارا نياني دو الله نخا ديكت نياني دو الله نخا انت الله والله هم في سدن بارا سيناي كوا سد ك سدو مننتلي ها وسدو جام يعني سلوي بانه baras nya to ni sad baras nya ni do kande naka baras nya ni ido tungun naka baras nya ni ido Allah walla naka inta Allah walla inta kande ne inta tungun walla yani kenni ka ne bani wa min khalfi musadda ame barasi ifalle banaka mana ayo inta kande ci le walla inta tungun ci le walla bawo baras nya ni do kande do tungun naka italla wala man ko ta bawo baras nyani do Allah wallen na kan o sadda asikwani qur'an no ko aw karanga sadda aw karanga shudda nam bani bi tammi wal fath bil fath wa dam saddan shuddan nam fa aghshaynahum wadiragani ya hon kufari ya honga ko ñu tunga la yushiruna intatungu kille wala inta kandiyatu le wala bawo ko fare nyani ya konga bawo shayna ti ko da go abu jalati ti gana muhammadu wari la afalanna ngana muhammadu wari wallahi min gara fo khore nya muhammadu wa ngana wari min gara fo wari nya allah ti fa shayna fa hum la yushiru ida allah da abu jali ya ko fare nyaare anta muhammadu wallahu agara ke ko bota be shoronti la muhammadu fadike ata khadi aina huwa fa saynahu fahum la yubshirun ayo yani ko ta ke me gati te la faran kari ko ben no nga allah farana ishuga kanke agari ki kempaga sey juronga na fita e kama ishu ya hempo sey juronga wala badri ko takadi Allah farin di kitem faga badiri sey juronga na sakre kafir nin kama shuya hon po kiti faga bane ashuya hon po sey kullem fa akhshaynahum fa hum la yubsirun aw qaran qadi fa a'shaynahum bi al muhmala yani aghachna washtum belore ko ya al asha awrani guru pinku wadi ya ko kuraga ni finkindia fa hum la yubsirun fa a'shaynahum aw sarahna فأعصيناكم يعني خرانكي تتن دخل كنا فأعصيناهم العصا يا أورمكنكو يا أورمكنكو فوقكم لا يبشرون في تتمو في الله ولا تكندي في الله نعم وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون وسواء عليهم ashumbana kuma kanko kama ku quraish kanko kama ku arabu kama a andartahum andi gongo ba am lam tunzirhum manni gongo la yu'minun tutongandini na andi gongo yuran ko tongandini wa sumbani am gongo ni ndam gongo ndimbala ko sumbani ma na bawo inte tongandini إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. نعم. واضرب له مثلا
إنما تنذر من اتبع الذكر إنما تنذر من اتبع الذكر أنذرتهم أم لم تنذر لا يؤمن إنما تنذر من اتبع الذكر أنكم قلنا نفونا فنا شريدة توكي الله آية كويا أنكم قلنا نفونا فنا شريدة توكي قرآن كيا من اتبع الذكر شريدة توكي قرآننا نانتونتي قرآننا أنكم قلنا نفوشرون كين كمان يايو يعني إن فونا فنا كين كمان يايو وغاشي رحمانا أغكنو تنكيجنا نانا أغكنو تنكنيمان نانا بالغيبي abane kana ni khadiya na abane ga lokwa anta lakutana anta fayni anta jenini abane ga lokwa kana la bil ghaibi aga khadiya na baka shoron no ko keni mana fanan ko mana filla kana la bil ghaibi alla na ghaibunya amalla wara ya anta la ya kakana la itu nan Allah ken kon ni ken mene yani wa khashara mana bil ghaibi fabasiru anna kema kan ku tishredun ke anna anni shi wasa بمغفرة ننتي جنوب خفرية ندانا وأجرين تقادين خايدا الخيامان قطانا كريم تقادي كي بدرين من هذا الجنة الله قلنا يودو سلامي لنا يعني سمنو نيرة بالغيب يعني هو غايب عن الناس ولا بالغيب الله غايب عنه نعم بالغيب نعم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين إنا أقول نحن وسننا نهي الموتى ونكرف الله عن الجراندي الخيامان كوتا تكلم فالله وندينا ونكتب آثارهم ويتابعون كيف ندي باتنا يعني آثاركم يعني دياركم تكتب آثاركم دياركم تكتب بنو سلمى ريكة الله فارنا ريكة الله فارنا وكوكا لنا الله تبرو وكوكا ندينجرا كتنا دينجرا دورو ينبغو فارن مسيلين كارانوفا وكوكا ريكة الله فارنا تي كونغا ننفو كتنا يتنتنو مسيلين كيا الله فارن دياركم تكتب آثاركم anda kakani kula te ngorde khata batuku bara jenga bo en chekana khada na kenya ito oga no ko o to kono keni mana fana ngokwa yani anga tangutu beni utu kata lambatenga nanga tangutu beni utu kata lamkutenga yani wa atharu allah ni chama na dambatenga de na kenya ke keni mana fana ngo mana filandinga bimana anga golli shiru beni udabari anga di togo du falle soronga tokki di batena manga de golli buru be ni dabari anga di togo du falle soronga tokki di batena yani allah ni safana dam batena allah ni safana dam batena kengo golli su anna dabari soronna tokki di yede kenyam ko suwa anga golli buru ndagani man sanna sunnatan hasanatan yani wa hadithana yani adro hadithana kun ki man sanna sunnatan man sanna fil islam sunnatan hasanatan كان له أجرها وأجر من عمل بها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص يعني من وجورهم شيئا ومن سن سنة في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوجارهم شيئا يعني كينا جدنا إننا نهي الموتى ونكتب آثارهم آثار الأثر بكم كوا عندنا نقول له دبر يقول لي شيء يعني تقولوا فلي يعني إننا نهي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم قل له عندنا يقدم يورد كان يقول لي شو يعني أنا كلام تقولوا فلي خذ مشي تقولوا أنا بس تقولوا يعني أنا كلام يعني الله يسمعنا دم بتنا ده ni gamburu ka nambu no law bawo sunna tire nyana anga de jopo keni mana filladina mana fana nya fa ko anta batuku ko Allah ni istamana anga fu meni kanda Allah ni samana dambartena nangiran kan kata miside nangiran kan kata jeni nokku nangiran kan kata fay nokku Allah na su samana dambartena na وما قدموا وآثارهم وكل شيء آتيناه في إمام مبين وده كنت لغا ناسفا ناسنا
كتاب النغنى بنا بنا إمام في كتاب المبين لو المحفوظ وأنا فنجر لنا سفا نافكروش نافكنا قبل النغو كتاب النغنى أتنا بنا لو المحفوظ ولا